بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا من قال وقولك حق والذين آمنوا أشد حبا لله، صل وسلم وبارك وأنعم وتحنن وترحم منك ومن ملائكتك ومنا، ما دام حبك وحب رسولك واجبا وباقيا على من قلت في حقه: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. تجعلنا ببركته نحبك إياك ورسولك أشد حبا، ونتبع ونطيع رسولك في مكرهنا ومنشطنا ويسرنا وعسرنا، ونجعله أسوة لنا، ونطيعك ونعبدك حتى يأتينا اليقين، ولا نفارق الجماعة قيد شبر ونكون كالبنيان المرصوص، وتغفر لنا وترحمنا وتنصرنا، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وأمته والنبيين وأممهم والملائكة والخلق أجمعين.